في القرن العشرين كانت العاصمة مقسمة على زوج، كانت القلعة تاع القصبة وين كانوا ساكنين الحضر، وكان برا القصبة الدويرات والبيار وين كانوا ساكنين ناس الفحص. وفي 1912 تزوجت وحدة من فحص واد الرمان، وكان باباها من مرفين المتيجة مع واحد من سكان الحضر. الطفلة كانت تنفشة في دار باباها، وبعد الزواج العجوزة ما عجبهاش الحال، وكانت ديما تشكي منها ومن دلالها، حتى وين ولات كي تقعد معاهم يتغامزوا عليها ويقلوا من قيمتها، وكي شافتهم زادوا عليها قالت لهم: أنا بنت القاع والباع والخلخال مربع والخاتم في الصباع، كي يطيح يقربع والتاج فوق الراس مصنع والهضرة والمشية بالطبع، بنت الحسب والنسب والشعر في السما مقلب واليد معمرة بالفضة والذهب، بنت الشان والمرشان، في لباسها يظهر البرهان وفي كلامها يصنع ويزان وزينها للناس يبان. وحنا كي سمعوها تسكجوا وما فهموش كانت قاصدة، والمعنى هو بنت القاع يعني بنت الأرض، وبنت الباع يعني بابا مرفه وعنده الماشية، الخلخال مربع بابا شرالي 4 خلاخل، والخاتم في الصباع يعني مزوجة وقايمة بداري. وحنا هكذا العجوزة، حنا بنات الضيق والترتيق، والخير مرمي في الطريق، والقلب يوسع للحباب وما يضيق. ومن هذاك الوقت ولا مثل شعبي جزائري.